مساء النور الحبايب ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو خفيف ظريف. صراحة ماشي روتين ديال الدار ولا vlog، ولكن غير واحد الفيديو مقطع خفيف ظريف. صراحة هذه راه علين تغرب الشمس. مع انا شوفوا ما عرفاش راسي فين غادا انا وراجلي وبنتي ناريمان. ولدي كان عند ماما، كانوا عندها الضياف وغير غاديين. قال لي فين غنمشيو؟ قلت لي ما عرفتش. المهم انا ما بقيتش بغيت نبقى في الدار، خاصنا نخرج. مع العلم نهار السبت الصباح كامل تقريبا حتى شي 3 عاد دخلت للدار، يعني خارجه النهار كامل. ولكن هاد الوقيته ديال علين تغرب الشمس ما عرفتش داتني واحد القنطه، قلت له يلا نديعو. غير غاديين ما شاء الله، الطريق غزاله، كي كتشوفوا الدنيا الطبيعة كتحمق وغروب الشمس كيف داير. صراحة الجو غزال غزال بزاف، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش مع الحباب ديالي الدنيا كي دايرة. خديت غير تصويرات ليا حطيتهم، صراحة ما كان فيا ما يدوي، ما كان فيا ما والو. اختكم ما نقولش لكم طاقة ايجابية طاقة سلبية ولا هذا، ولكن غنقول لكم ما كانش ال moral في بلاصتو، وخارجه غير نشم الهواء، مخربقه عندي الدعوه. ولكن الحمد لله من بعد ما خرجت هاد الخريجه هذه رجعت بواحد ال moral، surtout ملي كتلاقاي مع الحباب مع العائلة. donc bien sûr ملي كتكوني وسط حبابك وعائلتك راه ال moral تيطلع ديال بصح. هنا حدانا هكا واحد الطبيعة زوينة في واحد الطريق، المهم بعيدة علينا هاد البلاصة هادي بشي 7 8 كيلومتر، وشدينا الحمد لله الطريق فيها. وصراحة ارتاحيت شي شوية، المهم ماشي بحال كيف كنت. مع العلم قلت لكم راني كنت يعني خارجه الصباح كامل وما صورتش لكم. ملي تيكون عندي ما يتقضى شي حاجة اللي grave ما كيبقاش عندي الوقت نفكر في التليفون ولا في الكاميرا ولا نصور، ولكن ملي كنكون مرتاحة راه كنبغي نبارطاجي معكم شي حويجات زوينين تستافدوا بهم. واحد الحاجة بعدا بغيت نقولها لكم، شكرا بزاف، شكرا من القلب لاي وحده فيكم كتفرج فيا، اي وحده فيكم كتبارطاجي les vidéos ديالي. شكرا بزاف لكم على التعاليق الزوينة. راكم كتعرفوا مده عامين وانا غابره على اليوتيوب، ماشي سهلة. بحال قلتي شي projet قطعتي وغتعاودي démarrer، راه ماشي سهلة، صعيبة. ولكن الحمد لله بالوجود ديالكم، بالوجود ديال الحبايب ديالي كاملين، القناة ديالي غادا وكترجع بالاحسن ان شاء الله. تكون خير عليا وعليكم يا رب الحبيب. كيف ما قلت لكم انا غير شاده الطريق، والله ما عارفه راسي فين غادا. واحد الوقيته حسيت براسي ارتاحيت وانا نقول له صافي غير نرجعوا بحالنا. قال لي متاكدة؟ قلت له اه. قال لي واش نمشيو للمرجان؟ انا كيعرفني كنموت على البلايص اللي فيهم التقديه. قال لي نمشيو للمرجان؟ قلت له لا. قال لي نهبطوا مارينا في سلا، الناس ديال سلا غيعرفوا مارينا، نمشيو جهة البحر وهذا. قلت ليه لا، يعني ملي كنرفض بحال هاد الحوايج اللي انا كنعشقهم، donc في حاله غير طبيعية. ولكن الحمد لله راني خرجت ودابا راني بخير وعلى خير. المهم على الحبايب ديالي كنحماق عليكم كاملين.